جرام الذهب في مصر ب 3000 جنيه، مفاجأة كشفتها توقعات الحكومة والتجار رغم انخفاض الأسعار. فهل جنون الذهب هيرجع تاني؟ وإيه أنسب فرصة للشراء أو البيع؟ مفاجأة في علاقة أمريكا بأسعار الذهب داخل مصر. من بداية 2023 وأسعار الذهب في مصر بتسجل أرقام فوق الخيال، لغاية إعلان الحكومة عن مبادرة إعفاء واردات الذهب من الجمارك، وتحديداً واردات الذهب بصحبة المصريين اللي راجعين من بره. ساعتها شفنا انخفاض غير طبيعي في أسعار الذهب، والمعدن الأصفر في مصر خد طريق الهبوط. بس الغريب إن الذهب أسعاره رجعت تزيد تاني رغم استمرار المبادرة. ودلوقتي أسعار الذهب كل ساعة بحال، مرة ارتفاع ومرة هبوط. فيا ترى إيه مصير الأسعار؟ شعبة الذهب كشفت السر وقالت إن الانخفاض كان سببه خوف الناس من هبوط أسعار الذهب أكتر وأكتر، عشان كده في ناس باعت وفي نفس الوقت عمليات الشراء وقفت، وده قلل الطلب في مقابل العرض. لكن دلوقتي الوضع بدأ يختلف. طب إزاي؟ انتشرت توقعات بارتفاع أسعار الذهب من جديد، وإن الوقت الحالي أنسب وقت للشراء، وبناء عليه زاد الإقبال على شراء الذهب من تاني وبدأت ترتفع الأسعار. عشان كده في توقعات بتذبذب أسعار الذهب الفترة الجاية، بسبب المفاجأة بقى إنه على المدى الطويل هيحصل ارتفاع للأسعار، عشان يوصل سعر جرام الذهب عيار 21 في مصر إلى 2800، ومش بعيد يوصل ل 3000 جنيه ويعديه كمان. طيب ليه؟ أسعار الذهب في مصر بتتحدد بناء على 3 حاجات: سعر الدولار أمام الجنيه، وحجم العرض مقابل الطلب، وكمان أسعار الذهب عالمياً. وهنا بقى مربط الفرس. عالمياً الدنيا مقلوبة والكل بيدور على ملاذ آمن للادخار، وفي الحالة دي الذهب هو البريمو، خصوصاً مع التوقعات بوقف الفيدرالي الأمريكي الماراثون رفع أسعار الفايدة، وده هيقلل من مكاسب الاستثمار في الدولار، وساعتها الذهب هيكون الاختيار البديل لكبار المستثمرين. وخد عندك كمان الخناقة الدايرة بين البيت الأبيض في أمريكا والكونجرس هناك. جو بايدن رئيس أمريكا عاوز الكونجرس يرفع سقف الديون عن 31.4 تريليون دولار، وبكده الحكومة تقدر تاخد قروض جديدة عشان تسدد الديون اللي عليها وتدفع مرتبات الموظفين. بس على الناحية التانية الكونجرس اللي زي البرلمان عندنا مش راضي يوافق على رفع سقف الديون، وفي تحذيرات من تخلف أمريكا عن سداد ديونها في أول يونيو اللي جاي. وحتى لو المشكلة اتحلت اليومين الجايين، لسه التوقعات بارتفاع أسعار الذهب مستمرة بسبب مشاكل الاقتصاد الفترة الأخيرة، وده بيخلي المستثمرين يدوروا على أكتر ملاذ آمن للاستثمار، وعادة بيكون الذهب. وعشان كده المسؤول عن الذهب في وزارة التموين اتكلم عن توقعات عالمية بارتفاع سعر أونصة الذهب ل 3000 دولار، وساعتها سعر الجرام في مصر هيوصل ل 3000 جنيه مستريح. ودلوقتي بقى قول لنا إيه رأيك في توقعات ارتفاع أسعار الذهب الفترة الجاية؟ وهل شايف السعر الحالي مناسب للشراء ولا لسه برضو أعلى من السعر العالمي؟